بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله حسيبا. ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله
قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله سبحان الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما.